السلام عليكم والصلاة والسلام على سيدنا محمد. كيف نتوما اخوتي؟ لاباس عليكم؟ بخير. كيف ما كتشوفوا معايا جيت اليوم نشارك معكم هاد الجليبات ديال البرد. سبق لي شاركت معكم التوابات، دابا نشارك معكم من بعد ما ساليتو. هانتوما كتشوفوا معايا هاد الجليبه هادي خدمتها بالراندا طوق وزوقتها بالطرز الرباطي. هي في هاد اللوين ودخلت فيها كحيحه جات غزاله فنه ما شاء الله. بالنسبة للدريس هانتوما كتشوفوا كيف جا، حتى هو جا مزيون وجات الصراحة بالنسبة للبرد هادو زوينين بزاف بزاف. حتى الرنده ديالهم ولا الخدمة ديالهم الفصاله ديالهم كلشي جا رائع. هو بالنسبة اللي لابسه راه ماشي الطايه ديالها جاية كبر منها، داكشي ما كتبانش. اختي لابساهم باش صورتها. هانتوما كتشوفوا معايا الخدمة متقونه ما شاء الله. انا قلت لكم سبق لي شاركت معكم التوابات ديالهم، ودابا وجدتهم ديك التقاطع اللي كنا وريتهم لكم من قبل كاملين واجدين. دابا غنشارك معكم التويبات ديال الجليبات ديال البرد. من بعد غادا نعمل معكم فيديو اخر ديال الجليبات اخرين. هانتوما كتشوفوا جو مزيونين بزاف. هذه الجليبات الثانية حتى هي عملنا ليها نفس الخدمة بحال الجلابه الاولانية. هانتوما كتشوفوا بالراندا كوزه والدريس، ودخلنا فيها اللوين ديالها في الخدمة والذهبي باش جليلبه مبهجه شتيتو. هاد الدريس ما شاء الله كيف جا حتى هو، جات جليلبه غزاله فنه ما شاء الله. كنتمنى ينالوا الاعجاب ديالكم. انا كنت قلت لكم غنشاركهم معكم اللي يوجدوا. هانتوما هادشي كامل الخدمة ديال اليد. هاد الخدمة ديال اليد راه كتدي الوقت شتيتو. وقولوا لي الراي ديالكم فيهم كيف جاوكم. هنا في هاد الهبيطه ديال الملاقيه غير الرنده عادية ومزوقه حتى هي بالرباطي. هانتوما كتشوفوا معايا كيف جات الخدمة ما شاء الله. انا اي حاجة غادا نعملها كنشاركها معكم في القناة تكون كيف ما كانت. مهم سبق لي اصلا كنخدم الرنده شحال هادي، وهادي هي الخديمه ديالي. هانتوما كتشوفوا الجليبات كيف جاو ما شاء الله. انا هاد الميدان هذا كيعجبني بزاف بزاف، حيت انا في الاول كنت بغيت نعمل القناة غير ديال الرنده بوحديتها، ولكن ملي جبرت راسي عندي جوج هوايات، عندي الحلويات والطبخ وعندي الرنده. الرنده الصراحة الله انا كتعجبني بزاف بزاف. وهذه الجليبه الثالثة هذه جيه مخزنيه كيف ما كتشوفوا الكمام ديالها طايحين في الزرق وملكي وكحل. وهنايا في الخدمة ديالها الخدمة هابطة على طول الجلابه ومزوقه بهذيك الزواق ديال الرباطي. جات ما شاء الله، جاو فنين فنين فنين. التصوير راه ما عطيهمش حقهم نهائيا. وبالنسبة للدريس دخلنا اللوينات كحل والزرق على حسب اللون ديال الثوب. جاو مزيونين بزاف. وحتى في الكمام كيف ما كتشوفوا حتى الدريس داير في القب كامل على هذا الشكل هذا. هانتوما كتشوفوا كيف جات ما شاء الله. انا بالنسبة لهاد التوابات هادي وعندي ديال البيع، ماشي ديالي صاوبتهم ولا شي client خدمتهم لهم، لا هادو عدلتهم باش نبدا نبيع فيهم ان شاء الله يا ربي. كما كتشوفوا معايا حتى الخدمة عملناها حتى في الكتاف، جات عندها نفس الخدمة اللي في الهبطه ديال الجلابه كاين في الكتاف ديالها. جليبات الصراحة جاو مزيونين بزاف بزاف. هانتوما هي بياسه شاكرة راسها بيديها كيف ما كنقولوا، وما شاء الله. الله يعطي لمولاتها الصحة اللي خدماتها. المهم ها هو يا الخديمه. وهذه الجليبه الرابعة، عندي 4 جلالب ديال البرد، هذه في الاحمر وكحل، نفس خديمه ديال الاولانية، جات ما شاء الله فنيونه. انا قلت لكم في التصوير راه ما عطيهمش حقهم. حتى هذه جات مخزنيه كيف ما كتشوفوا، نفس الخدمة ديالها، نفس خدمة الاخرى، حتى الكتيفات عندها فيهم نفس الخدمة. هانتوما كتشوفوا معايا، انا وريتكم les détails وكلشي ديالهم اللي فيهم. هانتوما كتشوفوا ما شاء الله جاو مزيونين بزاف، انا بيدي عجبوني. بالنسبة للدرس حتى هي عملت لها 2 في كحل و2 في الاحمر، والهبيطه ديالها كتجي مخدومة بالرنده عادية وكنزوقها ببريد. هانتوما كتشوفوا ما شاء الله جات مزيونه. ديك الطرز فتحه، مبقاتش اللون مغمق كحل، جا ديك اللوين ديالها اللي عملتولا تفتحات، مبقاتش مغموقه. وكنتمنى يعجبوكم وينالوا الاعجاب ديالكم ان شاء الله يا ربي. وقولوا لي كيف جاوكم في الكومونتيرات، ما عنديش المشكل كيف ما كان ال commentaire متقبله. الصراحة انا من الاول قلت لكم غنوجدهم نشاركهم معكم. هانتوما كتشوفوا خديمه متقونه في 100%، واللي بغى شي حاجة مرحبا به يتواصل معايا في الخاص. الصراحة خدمة متقونه وتصبني وردي في الرنده، ما تخافيها لا تكمش لك لا حتى شي حاجة. انا الخدمة ديالي وانا اللي كنعرف الصراحة الله، الانسان اللي كيكون كيخدم بالنية كتكون الخدمة ديالو معروفة. من 2018 وانا في هاد ال domaine هذا كنحماق على شي حاجة اسمها الرنده. شنو هو فيها العذاب في الخدمة، خاص الصبر وصافي. هانتوما من بعد ما هيدات اختي طويتها على هاد الشكل هذا، هانتوما كتشوفوا باش يبان لكم الزويقه والضرس والقب كلشي يبان واضح. حتى هاد اللوينات جاو مزيونين بزاف كيف ما قلت لكم، التصويره ما كيعطيهاش حقها، ماشي بحال تشوفي الحاجة في الواقع. هادشي اللي كاين. وانا عملتهم في بيرتشات باش يبانوا لكم مزيان. هانتوما نوريكم واحدة بواحدة. هذه الاولى، هذه الثانية. دعوا معايا ان شاء الله يا ربي يكون عندي شي محل لما لا. هادو هما جليلبات، وكنتمنى الفيديو ديالي ينال الاعجاب ديالكم، وبسلام عليكم. فيديو مقبل ان شاء الله يا ربي. مع السلامة.